عرفات، ياسين والفتان، ياسين بن مخبوصة، ياسين ياسين الله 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 الله. وهذه المصارعة من قديم الزمان، صار لها أكثر من 150 سنة تقريبا ما يقارب. وهذه كانت تقريبا من بناء يعني المصارعة، رياضة مصارعة الثيران كانت في البدية حلبة، وفي خور فكان حلبة، وهذه الحلبة، وفي الفجيرة كانت في حلبة. لكن اليوم اللي استمرت يعني هذه حلبة، وفي الفجيرة في حلبة. اذا شفنا الثوره الاول زاد على الثاني نقوم ليهم. حسبت ليش ما نخسر ثور ربيعنا؟ ليش؟ احنا ما جايين نخسر. حسبت انت تطلع راضي وانا اطلع راضي، انت تطلع مستانس وانا اطلع مستانس.